كل سيدة يكون شعرها طويل وعمر وكثيف. ممكن حلول أو ممكنة بعض الحلول مع إضافة الشعر الزائد. هذا الشعر هذا ممكن يكون حل لمناسبة معينة أو للاستخدام اليومي سيداتي، ولكن خاصة نعرفوا كاين جوانب سلبية وجوانب كذلك إيجابية في تركيب الشعر. غادي يعطينا تفاصيلها أكثر سي طريق بين مختص والخبير في المكياج والشعر وكذلك التجميل بالرباط. صباح الخير سي طريق بين. صباح النور لاله جيهان. أهلا وسهلا. صافا كلشي بخير. هذا نهار جميل اليوم، شميشه وموضوع جميل وفي قناه جميله. مرحبا مع مذيعه متميزه جميله. الله يحفظك سي طارق، شكرا لك على هذه الكلمات الزوينين. وحنا مع الزينه ومع جمال المراه، ومعك كتعطينا التفاصيل ومعك كتعطينا النصائح. والشعر الزائد كما ذكرت يعني او الشعر بصفه عامه هي واحد العلاقه وطيده ما بين المراه وما بين الشعر ديالها. فاحنا كلنا كنبغيو يكون الشعر يعني طويل ويكون كما كنقولوا قوي، ولكن الله غالب في بعض الاحيان المراه يعني شعرها كيمشي يعني مع المده، انه مع الولاده، مع الحمل، مع التغيرات الهرمونيه، مع مجموعه من المواد الكيماويه، مع حتى يعني الجو سي طريق باينه. فكنضطروا انه في مناسباتنا نديروا او نركبوا شعر زائد، علاش لا؟ ولكن شنو هي ايجابياته وسلبياته سي طريق باينه؟ واخا الوغ بالنسبه للشعر لي زيكستونسيون ولا الشعر الزائد فيهم انواع. ما كاينش نوع واحد ولا ماشي واحد، ماشي جوج، ماشي ثلاثه، ماشي اربعه. هادو لي زيكستونسيون على حسب لا تكستور ولا على حسب لا كاليتي ديال الزغبه اللي غادي نتيا تشري ولا اللي غادي يعطيوها لك. الوغ كاين لي زيكستونسيون اللي عامرين كلهم سانتيتيك، يعني مخلطين ما بين دي شوفو فغي وما بين سبيب تيكون صغيور. هادو تيتصاوبوا برا وما تيتصاوبوش عندنا في المغرب. مي لا فاسون ولا لا كاليتي ديال الشعر كلما كانت لا كاليتي مزيانه كلما كان الثمن شويه باهظ، باش نكونوا واضحين. لان لا كاليتي ديال الشعر ناتوريل تيكون شويه غالي. والاغلبيه حنا يعني تقريبا الشرق او ماشي المغرب العربي. مرحبا بكم في التسجيلات الخاصه بقناه ايمان شرادي. شكرا. تيجينا من برا، تيجينا من العشين، تيجينا بزاف ديال الحوايج. مي كاينين 4 ديال الطرق ديال لي زيكستونسيون. فاهمين؟ نعم تفضل. كاينين لي كليبس ولا الكلابسات. اي واحد تيعرفهم، هما تيجيو تيلصقوا لك لي زيكستونسيون، تتعبر تنقادوا لك تنشوفوا لك على حسب حتى الدوره ديال الراس ديال الانسانه ولا ديال الزبونه. خصنا نشوفوا الدوره ديال الراس ديالها. علاش؟ لان ما يمكنش يجي طويل، لان الا باش جا طويل الشيء يطرالنا تيبدا يقيسنا حتى في ودنيها. الوغ باش يقيسنا في ودنيها تيبقى واحد شويه ديال الاحتكاك ما بين اللور المورا الودن، شطرات الودن مورا الودن، وما بين داك شويه ديال الشعر. الوغ بعض المرات تبدا يعطينا يا اما قشره يا اما شويه تطيب. هذا من جهه هذه ضروري خصها تعبر. الحاله الثانيه هي لي زانو. لي زانو هما زغيبات صغيورين تنقطو حنايا. لي زيكستونسيون تيكونوا شعر تيكون ناتوريل ولا تيكون سانتيتيك ولا اي حاجه تتكون بعدا كان غير يكون فيها لي زيكستونسيون تنقطوهم صغيبه بصغيبه. ماشي صغيبه بصغيبه يعني ماشي زغبه بصغبه باش نكونوا واضحين. تنقطوا واحد الكميه صغيره من الزغب وتعندنا واحد بحال الشكل ديال خويتم صغيور وتنخشيو ما بين الزغبه وما بين داك لي زيكستونسيون وتنصوبوهم بلو باس. سكون ابيل هذا تنعيطوا لهم حنايا. نورمالمون هذه كانت تقريبا هذه مده طويله ما بقيناش نديروهم، ما بقيناش نستعملوهم على ود بعض المرات توقع يعني كاينين الناس اللي ما تقدرش تحمل داك الثقل اللي تيبقى لها في شعرها، لان هاد لي زانو لان تيبقى مده طويله. نعم فاهمين. وكاينين الثالثه اللي انا ما تنصحش بها بتاتا هو الخياطه الشعر.
خياطه الشعر تيقبطوا حنا كنيتات بحال اللي قلنا لي زيكستونسيون هما بلا كلابسات، وتنقبطوهم وتنلويهم على شعرنا، وتيقبطوا وتشنديروا في الشعر تنديروا ضفره، فاهمين؟ وتنخيطوا ما بين الضفره وما بين داك لي زيكستونسيون، وتيبقى لمده 3 شهور شهرين. تخيلي معايا الاخت بان هاد السيده ولا هاد الانسانه كي غادي دير باش تغسل شعرها. اول حاجه بانني انا تنقول لان واحد 50 حتى هذا تنهضر على الخياطه ما بين 50 حتى ل 45% تيجيوها لي بو، تيجيوها القمل. وي باش نكون واضح، لان فين غادي يوصل ما يمكنلكش انت المشطه ما يمكنلاش تهبط، ما يمكنلكش انت تغسلي شعرك، الشامبوان تيبقى تما، القشره تبقى تما، يعني تتولي واحد هذا انا جو لو ديتاست. مرحبا بكم في التسجيلات الخاصه بقناه ايمان شرادي. شكرا. تنقولها اياك ثم اياك، لان هذا يعني هذه التقنيه هذه الواحد يبعد عليها. كاينين الحاله الرابعه واللي هي رجعت جديده وزوينه ومتميزه، والافونتاج ديالها يمكن لك انت تلعب فيها كما بغيتي، يعني تلعب في الالوان. هما لي بوند. هاد لي بوند تتجي واحد لي زيكستونسيون تيجيو صغيورين على شكل مربع، غير هو تيتسمى ان ساندويتش، واحد فوق واحد. حنا اش نديرو تنقبطو لاميش وتنحطو الثاني هي فيها اون كول، وتنجيو وتنحطو فوق من لاميش اللي شدينا تنحطو فيها الاخرى. الوغ كيف تجيك بحال ان ساندويتش ان كوكيز. الوغ باش نحطوهم الشد هي فيها اون كول وتتبقى، وتنقسمو حنا ما بين الشعر كاع كله. نقدروا نديرو فيها لو فيولي، نقدروا فيها لو روز، نقدروا فيها اي لون، الالوان اللي بغينا هذه حنا تنتحكموا فيها. هذا بوغ موا انا تنقولها بان صدقات زوينه وغاديه في السوق زوينه، واللي غادي ننصح بها انايا اللي غادي يبغي يدير لي زيكستونسيون يدير الكلابسات سيميو، لان الكلابسات هما بحالهم بحال اي حاجه بغيتي تلبسها. ما اللي كنتي غادي واحد الدار يمكنك ديريهم، ما يبقاش لي زيكستونسيون هما متحكمين فينا، نو حنا نتحكموا فيهم. اما الا درتي انت كمية خيطتي ولا درتي لي كوكيز هذوك تيبقاو على طول. نعم فاهمين؟ نعم. اما الا كنتي عندك لي زيكستونسيون وقتاش ما بغيتي ديريهم، وقتاش ما بغيتيش ديريهم ما ديريهمش. الوغ تتبقى انت متحكمه في راسك، ماشي هما متحكمين فيك. ولا ماشي اي حد غادي يمشي يدير، غادي نقول انا نمشي ندير لي زيكستونسيون، غادي يمشي عند اي حد غادي يقول له لا راك شريتك لو شوفو ناتورال غادي نديرو. كاين لو شوفو ناتورال لان كاينين دابا باغ اكزومبل كون نهضروا لي شوفو لي زيكستونسيون ما خصهمش الماء سخون باش نكونوا واضحين، ما خصهمش الشامبوان. نعم. الوغ باش عندهم واحد العنايه خاصه السي طارق معلوم. نعم. باش يبقاو لك باش المده ديالهم باش تطول. كاينين باش يبقى لك باش يتفلو غير الدمالو والماء بارد. اما الا جبنا حنايا لي زيكستونسيون اللي تيكونوا فيهم لي سانتيتيك ما تيصلح فيهم لا ماء سخون ولا ماء بارد. من بعد واحد 2 سيمانات ولا 3 سيمانات كلهم تيتكمشوا وكلهم لان سي با دو فري. واي حاجه اللي ماشي فغي راه ما تتبقاش الفعاليه ديالها وما تتبقاش عاطيه القيمه ديالها. طيب شكرا لك سي طارق باين على كل هذه المعلومات حول الشعر الزائد. باذن الله مواصلين معك حول تقنيات التجميل وتقنيات الزينه في مجالكم سي طارق باينه. خليناك على خير. Spider-Man.